qu'il test كتخلي واحد déformation avec un rayon R. D'accord? Donc ملي كدوز واحد الفيكيل كتخلي واحد déformation quasi circulaire شبه دائرية اللي عندها الرايون R. دابا ندير واحد ليكزامبل مثلا إلا بغينا نحسبو ديك لا بريسيون calculer la pression exercée sur une couche de roulement par un véhicule léger, d'accord, un véhicule خفيفة dont le poids total est 2000 kg. يعني هاد الفيكول البوا ديالها et la surface de contact un rayon de 10 cm. يعني واحد الفيكول الرويضة ديالها كتقيس ب10 سنتيم لا غوت. بغينا نعرفو شحال لا بريسيون، دونك راه باينة لا بريسيون الضغط يساوي لا فورس سور لا سيكسيون، القوة على المساحة، وغادي نحسبو. غندوزو دابا لي زاكسيون طونجونسيال. دابا هادو لي زاكسيون فيرتيكال كيجيو فيرتيكال. دابا لي زاكسيون طونجونسيال العرضية كيجيو من الفريناج، لا فورس سونتريفيج، لاكسيليراسيون يعني لاكسيليراسيون ملي كتزيد السرعة، ديفورماسيون دي بنو تيكونوا البنو مشوهين. فوالا كاع هاد لي فورس عندهم واحد لا طوندونس انهم يقعدوا لا كوش دو فورم، لان كيجيو في هاد لو سونس كيجيو بحال هكا، كيطلعوا لينا لا كوش دو غولمون. داكوغ ماشي الكوش دو فورم، نقول لا كوش دو غولمون اولا لا كوش دو سيرفاس. دابا غنهضروا على اهم نوسيون في هادشي كامل. كاع داكشي اللي كنا كنهضروا عليه مجرد دي نوسيون اللي خاصكم تعرفوهم، ولكن كيبقى اهم حاجه اللي غادي نبقاو نخدموا بها ديما في لي روت هي لا نوسيون ديال لاغريسيفيتي. كنسمعوا انسان اغريسيف يعني معتدي. شنو هي لاغريسيفيتي؟ لاغريسيفيتي هي لو دوماج، يعني داك الاذى provoqué par rapport le passage d'une véhicule provoqué par le passage d'une véhicule par rapport à une charge de référence. C'est-à-dire انك دوز واحد لا شارج، مثلا واحد الطوموبيله فيها 5 طن كتسبب واحد الاذى للطريق، نقولوا هو هذا، وكدوز واحد الفيكيل 13 طن كتسبب هاد الاذى. حنا شنو هي لاغريسيفيتي؟ هو التعدي اللي كتسبو 5 طن بارابور لا ريفيرونس اللي هي 13 طن. فوالا provoque le passage du charge routière, provoque des dégradations de surface et de structure. Bien sûr يديروا dégradation سواء على مستوى الكوش دو غولمون او لا على مستوى la structure. On calcule l'agressivité par rapport à un essieu de référence. تنحسبوا l'agressivité par rapport واحد ليسيو دو ريفيرونس كنعتبروا في كل بلاد ان essieu de référence. Donc voilà, l'agressivité c'est le dommage provoqué par une charge P par rapport à une charge de référence P0. Voilà, كتحسب هاد لا فورميل. l'agressivité est égale à K la charge اللي عندنا sur la charge de référence à la puissance alpha. حنا غنشوفوا alpha et K شنو كيعنيو. Alpha c'est un coefficient, il dépend de la type de chaussée. واش عندنا chaussée souple, semi-rigide ou la rigide، هذا شرحناهم في الكور. K c'est un coefficient dépend de type d'essieu. شنو هو النوع ديال l'essieu اللي عندنا في ديك اولا l'essieu de référence. هذا l'essieu de référence، type d'essieu de référence. فوالا دونك ها هي مثلا الفا كتساوي 4 الا كان عندنا شوسي سوبل، 8 الا كان سيمي ريجيد، و 12 الا كان ريجيد. بالنسبه للكا فمثلا عندنا ليسيو د ريفيرونس ايزولي وشوسي سوبل غيساوي 1. عندنا ليسيو طونديم وشوسي سوبل غيساوي 0.75. يعني كا تي ديبون دو تيب ديسيو و ديال لا تيب دو شوسي، على فقط type d'essieu. Donc voilà كيختلف على حساب لو تيب ديسيو. دونك هاد الجدول خصنا نكونو عارفين. دابا غادي ندير واحد ليكزارسيس اللي هو calculer l'agressivité d'un essieu de 10 tonnes
par rapport à un essieu de référence isolé, voilà, d'une charge de 2 tonnes sur une chaussée souple. Chaussée souple, alpha est égal 4. D'accord, K. شحال غتساوي K chaussée souple essieu isolé. K est égal à 1. Donc l'agressivité هنا هي 1 fois P. شنو هي P؟ l'agressivité d'un essieu de 10 tonnes يعني 10 tonnes 10. l'essieu de référence شحال؟ 2 tonnes à la puissance 4 chaussée souple à la puissance alpha يعني غتعطينا 5 à la puissance 4. واش لاغريسيفيتي بدون وحدة؟ لا لاغريسيفيتي عندها وحدة équivalent essieu de 2 tonnes سيتادير بحال شنو قلتي في لاغريسيفيتي؟ قلتي مثلا 5 على بويسونس 4 تعطيك شي 225 جو بونس فوالا 625 دونك 625 واخا باش نكتبوها هادي 625 équivalent essieu de 2 tonnes. اشنو قصدنا من هنا؟ سيتادير الا دازت واحد الفيكول ديال 10 طون راه بحال اللي غدازت 625 وحده ديال 2 طون. هادشي اللي مفهوم هنا، يعني فيكول وحده ديال 10 طون كتسبب الأذى للطريق بحال 625 فيكول ديال 2 طون. فاهمين؟ دونك فوالا ماشي لينيير، ماشي 10 طون غادي تعدى على الطريق تقريبا 5 ديال 2 طون، لا 625 مرة. دونك قد ما تزاد لو بوا لوغ قد ما كتزاد لاغريسيفيتي على الطريق. دونك في الجزء الثاني ديال لا فيديو غادي نشوفو ان شاء الله مجموعة من التمارين وغنتعرفو على سكون ابيل الكام لو كويفيسيون داغريسيفيتي موين. علاش الكام؟ لان في الطريق ديالنا ما غاديش يدوز بوا لوغ فيه اسيو واحد، غيدوز بوا لوغ اللي فيه بزاف ديال لي زيسيو وغادي يدوزو بزاف ديال لي بوا لوغ. حنا بغينا نديرو ديمونسيونمون ديال لا شوسي ديالنا كما تتشوفوا هنا في هذا المثال. شو لاحظوا معايا؟ فهمتي انا داير غير فيكول وحده شحال فيها اسيو طونديم وفيها اسيو ايزولي. دونك خاصنا ناخدو بعين الاعتبار هاد الامور. داكشي علاش كنحسبو الكوفيسيون داغريسيفيتي موين الكام اللي هو ان شاء الله اللي غنبقاو نديرو به لو ديمونسيونمون في كاع لي ميثود. كنحتاجو هاد الكوفيسيون داغريسيفيتي موين. ضروري تفهموا هادشي في لو ديمونسيونمون باش تولوا عارفين الخدمه اللي تيدير اللوجيسيال، ماشي غير تجي تبقى تخدم. سي بون. دونك على بركه الله نشوفوا فيديوهات مقبله. لطلب دوراتنا التكوينيه ما عليكم الا التواصل معنا عبر الأرقام الظاهرة على أسفل الشاشة.